من معالم الرجولة، والذي لا غيرة فيه لا رجولة له. والجنة حرام على الديوث الذي يقر الفاحش في أهله. وجميع المخلوقات تغار إلا الخنزير، ولذا حرم الله أكله. والذي يأكل الخنزير لا يغار على امرته، والله غيور على محارمه، والنبي صلى الله عليه وسلم غيور على محارم أمته. ولما نزل قول الله عز وجل فليأتوا ب4 شهداء، قال يا رسول الله، يقول سعد، يقول أقعد أرقب حتى أجيب شهود، بيروح ويغلب ويمكن يغتسل وأنا عادني أدور شهود، والله لا أضربه بالسيف حادا غير مصفح. فقال صلى الله عليه وسلم أتعجبون من غيرة سعد؟ والله إني لأغير من سعد، ووالله إن الله أغير مني ومن سعد. فالغيرة معلم وسمة بارزة من سمات الرجولة، والذي لا يغار لا خير فيه. ومن أنواع الدياثة أن يرضى الرجل أن تتبرج امرأته وأن يراها الرجال وهو جالس، بعضهم زوجته جنبه بالسيارة كاشفة وهو كومة من اللحم البارد الذي لا حركة فيه، وينبسط إذا شافوا الرجال يتلفتون في المرأة كأنه يفاخر بجمال امرأته. لا، زوجتك لك أنت، لا تنظر لها عين ولا تمتد لها يد إلا يدك وعينك.